تختاري تعيشي سنة 1800 ولا 2100؟ 1800 ده زمان جدا، ما كانش فيه نت اصلا، هعيش ازاي؟ انا هختار المستقبل طبعا. ايه ده؟ انا فين؟ انت دلوقتي في سنة 2100. الله بجد؟ استني، عليكي مهمة لازم تنفذيها. خدي. ايه دول 5 منتجات من المستقبل. ايوه، وايه المطلوب مني يعني؟ مطلوب منك تجربيهم وتقيمي كل واحد منهم وتقولي لنا هل المنتج ده يستحق يكون في المستقبل ولا لا. بس كده؟ ده انا ملكة التقييمات. طب هل بقى بعد كده هتسيبيني عايشة في المستقبل عادي؟ ده اللي هيتحدد في اخر الفيديو. على حسب ادائك في تقييمات النهارده هنقرر هنسيبك تعيشي في المستقبل ولا هنرجعك سنة 2024 تاني. يعني ايه ادائي في التقييمات؟ باي باي. استني بس اقولك حاجة. باي باي. يا بنتي استني. عاملين ايه؟ كيفكم؟ شخباركم؟ في فيديو النهارده هنجرب اكتر 5 منتجات تحسوا كده ان هم جايين من المستقبل. هنجربهم وهنقيمهم وهنشوف هل يستحقوا ان هم يروحوا المستقبل ولا يفضلوا معانا في سنة 2024 عادي. اول منتج تحسوه كده حاجه سحريه، حاجه مستحيل تكون حقيقيه. هو عباره عن كوكب بيطير في الهواء. ايوه، انا برضو مش مصدقه زيكم، وعشان كده قررت ان انا لازم اشتريه واجرب بنفسي هل هو فعلا بيطير في الهواء ولا لا. اشتريته طبعا ومتحمسه جدا اعرف البتاع ده بيطير ولا لا بجد، وطبعا هفتحه معاكم لاول مره عشان زي ما انتم عارفين انا عمري ما بفتح حاجه من غيركم. ايه ده؟ ثانية واحدة، ايه ده؟ فين بقى؟ مش بيطير ليه؟ يا لهوي. انا مش عارفة المفروض يعني اطيره فوق دماغي ولا احطه هنا وهو يطير ولا اعمل ايه؟ ولا انططه ولا اعمل ايه؟ في حاجة جاية معاه ماشي، بس هي ايه علاقتها برضو؟ يا جماعة فين الكتالوج اللي يقول لنا البتاع ده بيشتغل ازاي؟ انا جاهلة، بنشغله ازاي بقى؟ ايه ده كله؟ ايه ده؟ اي ده انت غلس يالا، ده طبق طاير رخم يا. اركب السلك واحطه في الفيشه وده فوق ده. هو ايه اللي حصل ده؟ ايه ده؟ ده بيلزق. طب هيطير ازاي؟ طالما هو بيلزق هيطير ازاي؟ يا استاذ انت مش مقتنع، مش مقتنع ان انت هتطير. خلاص طيب يا جماعه، طب ثواني هفهم وهوريكم. ثانيه. طب يا جماعه يحيى ساعدني شويه، وركبنا البتاعه دي في الكهرباء وهنوصلها دلوقتي. عذرا على غبائي. هنحط، هي دي اسمها ايه؟ سلك عادي. هنحط السلك في ودي في السوكت. مش عارف في ايه النهارده. حاسه ان انا جاهله النهارده، مش غبيه. طير طير طير. مش بيطير نصب علينا تقريبا. هو هنا ولا هنا؟ لا هنا. يا ماما يا ماما، طب انت ليه كده قاسي؟ ليه واخد الدنيا بالعنف كده يا جماعه؟ لا المفروض ندوق. يا ماما خلاص انا اسف. يا جماعه ما البتاع ده غبي قوي، ما اعرفش ايه. طب ليه بويز؟ طب ليه ضحكوا عليا؟ طب ليه كذبوا عليا؟ بعد 200,000 محاولة حرفيا أخيرا نجحت إن أنا أشغلها. ترى بجد حاسة إنها كانت تستاهل الساعة ونص اللي أنا قعدت أحاول فيهم إن أنا أشغلها. يا جماعة قرفتني عشان في الآخر تظبط. أهي بتدور بتلف، مفيش أي حاجة. هو أنا حطيت صباعي وعديته. هو حاسس حطي ورقة أوكي. بصوا مفيش أي حاجة. باظت. مش هنعرف نشغلها تاني، مش هنعرف. يا جماعه بقى لنا ساعه ونص بنحاول. انت قلت لي عملت كده وبعدين طبعا انا اعملها لك. ليه بجد؟ شكرا ليه عملت لك ايه؟ انا ما عملتلكيش حاجه. بقول لك انا هكسرك. بقول لكم ايه، المنتج ده يستحق مش ان هو يروح المستقبل، يستحق ان هو يروح الزباله. اوحش منتج جربته في حياتي ما في منتج غاظني وعصبني اكتر من المنتج ده. اهي يا ربي، انت ازاي شاطر فيها؟ ازاي بتعرف تعملها؟ بصي يا اسراء والنبي. حاضر مش هبوظ. اجيب لك ورقه. يا ماما والله ما عملت حاجه. خدها بقى معاك ارميها في الزباله. خلاص يا
المنتج الجاي بقى بالظبط بيمثل تخيلنا عن المستقبل. لما بتتخيلوا المستقبل ايه اول حاجه بتيجي في دماغكم؟ بالظبط هو ده، الانسان الآلي. المنتج الجاي عباره عن روبوت بيعمل الحاجه اللي احنا بنقول له ان هو يعملها. ازاي معرفش، بس انا شفت له فيديوهات بيقولوا له مثلا لف يمين بيلف يمين، روح شمال بيروح شمال. فمش عارفه هم كانوا بيضحكوا علينا في الفيديوهات دي ولا لا، بس بما اني مش بثق الا لما بجرب يلا بينا نجرب. هو عبارة عن روبوت أزرق صغنون. هو أصلا بكسر في الحاجة. هو يا جماعة كيوت قوي، صغنن قوي وعسول، يعني أنا عاجبني شكله بصراحة. بس المفروض إن هو يحقق الحاجة اللي إحنا جايبينه عشانها، فيلا نجرب. هنا في زرار للتشغيل، فأنا هجرب وأشوف هيعمل إيه. مش بيعمل اي حاجه، مش بيعمل اي حاجه. احنا حطينا فيه بطاريه يا جماعه، ودلوقتي بقى جاهز ان احنا نشغله. حاساه يا جماعه كيوت وصغنطوط، حاساه ابني كده. مش عارفه ايه مشاعر الامومه اللي طفحت فجاه، وعايزه اشوف لو ده ابني هيسمع كلامي ولا لا. هتسمع كلامي؟ ايوه يا ماما. هنشوف. استنى بس، استنى، لا ايه بس، استنى بس، اهدى. هنجرب دلوقتي نخليه يمشي لقدام. come here. شاطر يا لهوي، شطارتي يا كيوت. خلاص اهدى اتلم. اوكي turn right. لف يمين زي ما قلت له. I love you يا حبيبي، I love you. يا لهوي على الكياتة والعسلية. طيب هنخليه يلف شمال. turn left. مالك ايه ده ايه الحركة دي حضرتك؟ ده ايه الحركة الجديدة دي؟ turn left. شاطر. ايه ده؟ استنوا، طب هنخليه يرقص. اوكي can you dance؟ وبعدين والله تعالوا بقى نقول له ان احنا بنحبه. I love you. بقول لك I love you. I love you too. حبيبي ابني ده ابني جديد. طيب يا جماعه كده الروبوت ده انا مش عارفه بصراحه اخده معايا المستقبل. في حاجه يا اسطى؟ انت بتقلدني ليه؟ انت بغبغان؟ ايه ده؟ هو ليه فجأة عمل كده؟ ليه مش بيعمل كده؟ ماله ده؟ جماعة يا ابني اسكت، خلينا اتكلم. الشيء ده هو الحاجة الوحيدة اللي انا مش عارفة اقيمها. اكتبوا لي في الكومنت رأيكم، الروبوت ده يستحق يروح المستقبل ولا يفضل في 2024 معايا عادي؟ جدع اخرس. كل اللي بيحبوا الاندومي يجمعوا، وانا اول واحده فيكم عشان انتوا عارفين ان انا اكتر واحده بحب الاندومي. جبت لكم اختراع من المستقبل، انا متاكده ان هم بعد 100 سنه مش هياكلوا الاندومي غير بالطريقه دي. دول يا جماعه مش شوبستكس لاكل الاندومي عاديين، لا خالص. حد فيكم خمن ليه الشوبستكس دول بتوع اكل الاندومي مش عاديين؟ تفتكروا بيعملوا ايه؟ بينوروا. بصوا، واو يا جماعه، دي بتلون احمر، دي اخضر، ودي بتلون ازرق يا جماعه. عمركم شفتوا شوبستكس شكلهم كده؟ خطير. وانا طبعا مش هقدر اعدي الموضوع ده من غير ما اجرب. يلا نجرب ناكل بيهم اندومي. جبت الاندومي وجبته كمان اندومي كوري عشان ده اكتر حاجه بحبها. ودلوقتي الاندومي بقى جاهز، مش فاضل بس غير ان انا اختار عايزه اكل بشوبستكس لونهم ايه، احمر، اخضر، ولا ازرق. مش عارفه، بس انا حاسه ان انا هختار دلوقتي الاحمر. وانتي بتحطيها في بقك بيبقى منور احمر. استنى، جات لي فكره. تعالى ورايا. جماعة أنا بجرب آكل اندومي في الضلمة، الأوضة حرفيا ضلمة من كل حتة، بس أنا قاعدة بحاول آكل اندومي في الشوبستكس المنورة بتاعتي.
حاسه الاختراع ده هيبقى حلو قوي لما ماما ما تكونش راضيه ان انا اكل اندومي، فانا ادخل الاوضه واقول لها ماما انا هنام، وادخل واعمل الاندومي واكلها بدي، وهي اصلا مش هتعرف ان انا صاحيه ولا هتعرف ان انا اكلت اندومي. بجد انا حاسه انه الاختراع ده عملوه عشان كده بس. تقدروا بقى بالاختراع ده تاكلوا اندومي باللون الاحمر او تاكلوا اندومي باللون الازرق او تاكلوا اندومي باللون الاخضر. تقييمي لعيدان الاكل دي 100% تستحق انها تروح للمستقبل، وانا اصلا شخصيا مش هاكل اندومي تاني غير بالعيدان دي خلاص. اما المنتج الجاي بقى فهو فعلا حاجه احنا شفناها في كل الافلام والمسلسلات اللي بتتكلم عن المستقبل، انه الناس هتبقى بتلبس كده في المستقبل. والحاجه دي بقى هي النضارات. جبت نضارتين حرفيا شكلهم كانهم طالعين من المستقبل. ممكن تكونوا مش شايفين دلوقتي ان هما من المستقبل، بس استنوا ثانيه هوريكم حاجه. اول حاجه نشيل البلاستيك اللي عليها، بقى شكلها من المستقبل ولا مش من المستقبل، ونلبسها. وبعد كده هنشير، بهزر مش بتخلينا نشير بس بتنور. تكونوا قاعدين بتكلموا حد من صحابكم وفجاه تقولوا له ثانيه واحده انا جالي اتصال. الو ايوه تمام حول انا بتواصل معاك من النضاره بتاعتي. وبعد كده تكملوا كلام عادي، وبعد كده مامتكم تتصل بيكم فتقول له ثانيه واحده الو ايوه يا ماما ايه الاخبار؟ لا ثانيه واحده يا ماما عشان معايا تليفون تاني. ايوه انا معاك. ايه رايكم لو لسه مش متاكدين انه المنتج ده خطير؟ ثانيه واحده هوريكم حاجه. ايه رايكم كده؟ مش حاسين ان انا جايه من المستقبل؟ واو اللون ده عاجبني اكتر بكتير. يا جماعه انتوا مش متخيلين، انا شايفه العالم كده، يعني شايفه العالم شبه خلايا النحل حرفيا. انا مش شايفه الكاميرا فين اصلا. نجرب لون كمان. واو اصفر شكله ترندي قوي. ده ابيض ولا اصفر؟ انا مش شايفه. ابيض اوكي. واو حاسه ان انا دايخه يا جماعه. يا لهوي ايه ده؟ هو بيعمل كده ليه؟ لا انا دخت بجد. واو حاسه ان انا المفروض ارز. في حفله بالظبط. جماعه المنتج ده بجد ينتمي للمستقبل، وانا حاسه احساسي انه احنا هنلبس كده في المستقبل، والنضارات هيبقى شكلها كده في المستقبل. عشان كده تقييمي النضاره دي تستحق انها تكون في المستقبل. اخر منتج بقى غريب قوي، هو مش منتج واحد، هو عباره عن منتجين في بعض حرفيا. عباره عن مروحه بس في نفس الوقت شغاله كحاجه تانية. ساعه جماعه بجد، هي مروحه بس لما بتلف بتعمل شكل ساعه وبتقول لكم الساعه كام دلوقتي. انا طبعا مش مصدقه بجد مش مصدقه، بربع جنيه مش مصدقه، بس هنديهم فرصه وهنجرب. ده شكلها هو عباره عن مروحه مكونه من بتوعتين اتنين بس. عاده المراوح بتبقى 6 أو 4، بس دي مكونه من 2، فانا مش عارفه هي هتهوي ايه. غالبا هتهوي نفسها، والمفروض كمان تقول لنا الساعه، فانا مش عارفه الكائن الصغنن اللطيف ده هيعمل كل ده ازاي. بس هنجرب عشان انا ضغطي ارتفع من الحاجات بتاعه المستقبل دي. طيب يا جماعه هنجيب المشترك ونحط ده فيه زي ما هم قالوا، وعلى الله تشتغل وعلى الله ما تشتغلش عشان اكسرها دلوقتي. ابتدينا الحاجات دي غريبه. انا مش عايزه اروح المستقبل ولا اتنيل ولا اعمل اي حاجه. وبعدين اكيد في زرار او حاجه. في زرار هنا. ايه ده؟ دي ساعه. الزرار فيه هوا جاي عليا. جماعه دي ساعه، وريني. بس هي مقلوبه. الله دي بتهوي حلوه قوي. دي مقلوبه، ساعه مقلوبه. استنى. لا انا مش مصدقه بجد. لا وكمان فيها عقارب اللي هي الحمرة دي. أيوة. عماله تتحرك كانها ثواني. عقرب الثواني، عقرب الساعات، وعقرب الدقايق. جماعه المنتج ده خطير. عمل بالظبط اللي قال عليه. يعني تخيلوا كده تكونوا قاعدين على اللابتوب بتشتغلوا او بتتفرجوا على حاجه، وفي نفس الوقت في مروحه بتهويكوا، ولو عوزتوا تعرفوا الساعه هتبصوا عليها وتعرفوا الساعه كمان. فانا بجد حاسه انه المنتج ده جاي من المستقبل. الله والله حلو بجد. لا حلو قوي. انا خلصت تقييم ال5 منتجات اللي انتي قلتي لي عليهم. ينفع تسيبيني عايشه في المستقبل بقى؟ لا مش هينفع، احنا قررنا انك ترجعي سنه 2024 تاني. ليه كده يعني؟ باي باي. استني بس. باي باي. انتي مين طيب؟ اصبري، اسمك ايه؟ باي باي.